السلام عليكم ليكيب، ان شاء الله تكونوا ملاح. من نبدا من نكمل. خلاص راس اللعب، خماج اللعب، سماط اللعب، مايكروسوفت كانوا يضربوا بالتخيل. اليوم لونساو بومب اتوميك، قنبله نوويه على سوني وعلينا كاع هيتيك. شراو بيتيزدا ça veut dire ب 7.5 مليار دو دولار. ça veut dire que Doom, Wolfenstein, Prey, The Elder Scroll، سمعتوني مليح، The Elder Scroll، Morrowind والواح و Prey، Dishonored، هادو كاع تاع مايكروسوفت درك. ترى الحصريات الناس شحال وهي تقول سوني اكسكلوزيفيتي، مايكروسوفت ما عندهمش. انا كونتر هاد العفسه، خاطرش اللي عندهم بلاي ستيشن 5 ماهمش حيلعبوا دوم الجاي، ماهمش حيلعبوا بالك ديزونورد. خلاص لي انونسي سيرمون يكملوا، مي سور لو لون تيرم ما كاش. وميم لو كان زعما هذه اللي ماش حتصرا، مايكروسوفت يديسيديو بلي حيخلوا يكملوا لي يخرجوا لي جو في بلاي ستيشن. عندك شوا بين بلاي ستيشن تخلص $70 ولا فيك ولات مع مايكروسوفت بيتيزدا لي جو ديالهم يخرجوا داي 1 في الجيم باس. راك شايف دوم داي 1 في الجيم باس بلا ما تزيد تخلص والو. راك شايف ذا الدر سكرول، ديزونورد، براي وكاع لي جو تاع بيتيزدا بلوس لي جو تاع مايكروسوفت جوست الجيم باس ولا عفسه انكرويابل. انا راني مشوكي من هاد، ما كنتش نستنى في هاد الخرجه. كنت نستنى بالك يديروا بارتناريا مع سيغا ولا ما يشرو سيغا، بصح يشرو بيتيزدا بور 7 مليار و دمي. خلاص اللعب دوكا ما نقدرش نضحكوا على سوني على مايكروسوفت ونقول لك ما عندهمش. دركا اليوم بالكاع لي ستوديو اللي عندهم وشراو عندهم لي زيكسكلوزيفيتي اكثر من سوني، و راهم يخدموا خير من سوني، راهم يخدموا بزاف خير من سوني. المهزله تاع لي بري كوموند تاع بلاي ستيشن 5 انايا انولاو لي لا بري كوموند ديالي، بعدا نحكي لكم واش صرا. دونك فوالا نكملوا. بيتيزدا سي انورم واش داروا مايكروسوفت دركا. هذا سي ان ميساج لكاع يتيك غدوه لي بري كوموند تاع اكس بوكس سيريز اكس و سيريز اس يبداو لا في تلقوا البومبا هذه. علاش راهم يقولوا بلي خلاص ماناش نلعبوا، ماناش نقصروا منا سيريو، vous allez nous prendre au sérieux. وراهم يضربوا سوني ضربه باسكو هاد لي جو كاع ماهمش حيكونوا في بلاي ستيشن. ميم اذا دوم تباع اكثر في بلاي ستيشن كيف من الاكس بوكس بتاع خلاص. دونك راني نستنى لا ريبونس تاع سوني، خاطر لا ريبونس هذيك تاع نمدو 18 جو ولا 22 جو مع اللي خرجوا ديجا صافي لونطون مع بي اس بلس اللي عندهم بي اس 5. بون مليحه ماشي مليحه، بصح كومباري الجيم باس انا بعد والكاليتي تاع لي بري كوموند ولي بري تاع لي جو ولا كومونيكاسيون تاع سوني شغل دركا. صح مايكروسوفت از وينينغ. انا كيما قلت لكم شوي كونتر كو واحد يشري كومباني هكذا كبيره، ماذا بيا تخرج في ماكسيموم دو سيبور. بصح الا غير كوم الا غير، ومايكروسوفت مامشي يلعبوا، راهم اون غير وراهم بداو بزاف فور، وكاع الناس يتقول لك باللي اي خلاص الضحك. دونك فوالا مره اخرى مايكروسوفت شاد بيتيزدا سوفت وير. بيتيزدا كانوا تالمون كبار كانت عندهم لا كونفيرونس تاعهم كلي يشراو يوبي سوفت. انا بور موا انا بيتيزدا خير من يوبي سوفت على كل حال. بون هذه هي، قولوا لي نتوما واش رايكم. اسكو هاد لاكيزيسيون هذه حتاثر على واش حتشرو ولا لا خلاص قعدوا مع بلاي ستيشن، ولا من الاول كنتوا مع اكس بوكس؟ واش حديروا؟ واش رايكم في هذه؟ انا بور موا حاجه بزاف كبيره. هاد لي جو كاع حيكونوا في الجيم باس وكاع حيكونوا دي 1. بون سنو لا كونفيرماسيون مي قالوا لنا بلي لي جو مايكروسوفت حيكونوا دي 1 في الجيم باس، مع بزاف حاجه كبيره ليا وحاجه بزاف الجيمنج زنزله اليوم. فوالا ونديروا عليها لايف عن قريب اليوم ولا غدوه. والسلام عليكم، نستنى لي كومونتير تاعكم وما تنساش تابوني.